وتلاقينا couple داخله، couple طنجة، couple كازا، couple تاونات، المانيا، دو كاملين تلاقيناهم. العرس ماشي مهم، العرس ماشي مهم في العلاقة، في الزواج. تبقاوش تربطوا، ما تبقاوش تربطوا الزواج تربطوش الزواج بسميتو، ما تبقاوش تربطوا الزواج ديما بفلوس. كنمشيو للعرس، اي عرس، ما اي واحد ربح، شكون ما ربح شكون ما دا، غنحضروا العرس ان شاء الله. علاش ردوا شي couple حنا ما ردوناش؟ ما عارفش. المهم انا تقصيت مشيت، هذا هو ال concept، كتقصى كتمشي بحالك. فوقاش تلاقينا، شنو درنا، داكشي راه قادينا فيديوهات وكذا، دابا ان شاء الله بارطاجيوه معكم في الوقت المناسب. درنا des vidéos، خدينا تصاورات كذا، كلشي ان شاء الله غنبارطاجيوه في وقته. انا اللي كنظن انني انا مثلا التقسيط، انا مثلا نهضر على راسي، التقسيط غنمشي بحالي، ما عنديش اضافه، شنو غندير تما؟ علاش نبقى تما وانا ما ال prime اللي موراه ما غنكونش حاضر؟ في التقسيط نمشي بحالي، ما انا كنهضر على راسي، انا التقسيط نمشي بحالي، حيت اصلا عندي خدمتي، عندي ما يدار. في التقسيط نمشي بحالي صافي. انا جاي مشارك في لاله العروسة، منين خرجت من لاله العروسة ما عندي ما ندير في دار العرسان. شنو الاضافة اللي نقدر غير ندابز، نقدر نبقى تما غير ندابز ولا نبان، نقدر نبان بصورة خايبة صافي، بنت بصورة زوينة نمشي بحالي صافي. خرجنا داكشي اللي دخلنا على ودو راه حنا ديناه الحمد لله، دخلنا على واحد الهدف الحمد لله وصلنا له. هو الهدف الاول كيبقى هو لاله العروسة، هو دير اللقب، ولكن كاين بزاف د الحوايج، بزاف ديال الحوايج تقدر تربحهم من لاله العروسة. انا شوف، انا ديما كنقولها، اكثر ربح تقدر تربح من البرنامج لاله العروسة هو حب الناس. شي الا بغاوك الناس راه والله اخويا شوف الدعوة، بقى الناس في الزنقة كيتصوروا معاك وفهمتي، الناس كلشي كيعرفك، راه اكبر ربح، وكيعرفوك، كيعرفوك زوين ماشي كيعرفوك خايب، ماشي مثلا كتخرج كيسبوك ولا يسبولك والديك ولا. هذا هو الربح الكبير عندنا حنايا. هذا هو الشهرة، الشهرة راه ما ساهلاش، حيت دابا كون ما كنتش شارك مثلا، انا مثلا ندوي على، انا كندوي ديما كندوي على راسي، دابا انا حسبوني ما شاركتش في لاله العروسة، انا مثلا انسان عادي بحالي بحالكم، واش نظركم غنطلق live غيطلعوا معايا مثلا 1700 ولا 1800 ولا 2000 الناس يتفرجوا فيا. انا كنقول الحمد لله اللي خرجت، الحمد لله اللي تقصيت. نتوما شنو بالكم، واش مزيانه منين خرجت ولا كون بقيت مثلا؟ زعما ما كنهضرش على ال prime، كون في دار العرسان، واش كتظنوا انني مزيان اللي نبقى تما ولا نمشي بحالي احسن؟ انا كنهضر على انسان عادي، انسان مواطن عادي طالق live، مواطن بحالي بحالكم، ما شاركتش حتى شي برنامج. الفرق اللي بيني وبينك انت اللي كتفرج هو انني شاركت ولا لا عروسه وانت ما شاركتيش، هذا هو الفرق اللي بيني وبينك. واش في نظرك دابا انت مثلا، انت اللي كتقول هاد الهضرة، طلق دابا live، شوف شحال الناس غيتفرجوا فيك، شحال الناس يطلق قلوبه، شحال الناس غيبغيوك، شحال الناس، انت كاين فرق. هذا هو الفرق اللي ربحنا في لاله عروسه، هذا هو الشيء اللي ربحنا الحمد لله. عندنا ناس كيبغيونا في انستغرام، عندنا ناس كيدعيو معنا، كيتبعونا، كيتبعوا les stories ديالنا في انستغرام، فهمتي. الخدمة ان شاء الله ديالي غنبارطاجيها معكم في انستغرام حتى هي. حب الناس ماشي سهل، وربي كيرزق القبول لكل واحد. انا ما محتاجش نقول لك انا زوين ولا انا مثلا ظريف ولا انا ولد الناس باش انت تحكم عليا. انا راه صورتي، انا الافعال ديالي وداك الشيء اللي شفتو مني في دار العرسان كافيين انهم يخليوك تحكم عليا واش انا زوين ولا خايب. وشوف باش تعرف ملي كتخلي الطابع ديالك زوين، ملي كتخلي الطابع ديالك زوين وكتكون زوين، ماشي زوين زعما الزين ديال الوجه، لا، كذا زعما قلبك زوين، واخا كتمشي كيبقى داك، كيبقاو يهضروا عليك، كيبقاو يهضروا فيك مزيان، كيبقاو يهضروا فيك، راك كتبقى الصورة ديالك زوينة. انت شفتونا هاد الحلقة ديال اليوم دواو علينا. طنجة مازالين على التواصل والداخلة مازالين على التواصل، les couples الاخرين ما حاليا لا ما كندويوش. حنا قلنا لكم ما ضد حتى شي واحد، حنا ما عمرنا غنكونوا ضد شي واحد واخا يدير اللي دار، بيناتهم شغالهم هذاك، تقاتلوا ولا دبر راسهم. حنا تقصيت، انا مشيت بحالي، اللي دار شي حاجة لشي واحد بيناتهم، فهمتي، يتفاهموا بيناتهم. انا كنقول كون ما انا ما قالوليش تبقى، انا كان ما عرفتش ديك الساعات واش نبقى ولا ما نبقاش، حيت ما صافي ما بقاتش، ما بقاش، ما عندي لاش نبقى، ما عرفتش ديك الساعات انا ما تعرضش عليا، ما قالوليش بقى، فهمتي، ما قالوليش واش تبقى ولا بروبوزيو عليا les couples واش تبقى، لا صافي ودعوني والسلام عليكم، راكم شفتوا، راه شفتوا الحلقة، صافي السلام عليكم، السلام عليكم، السلام، قلت الكلمة ديالي مشيت بحالي، يعني ما تعرضتش عليا نبقى ولا ما نبقاش، داكشي ما قالوليش. لا لا اختي، انا ما نقدرش ندير الدراما ونخايب وندابز كدا باش نبقى، انا ما نبقاش انا بحيت كندابز، مرة انا مع هذا مرة انا ضده، لا صافي انا كنت على حقيقتي كيف انا كنت، صافي انا والزوجة ديالي والام ديالي. انا راه انا شوف، انا راه ال couple الوحيد، اعوذ بالله ما قلت، انا ال couple الوحيد اللي تما ما كانش عندي حتى شي نزاع مع حتى شي واحد. سيروا شوفوا واش تفرجوا في دار العرسان كاملة ما تلقانيش في شي مشكل مع شي واحد. شوفوا خليو يساليو هادشي ديال دار العرسان ويساليو البرايمات ويبان لي داها، وديك الساعة نطلعو في لايفات كاملين إن شاء الله ونحاولو نوضحو لكم الصورة كاملة كما ينبغي، حيت ساعة وحدة ولا ساعة وحدة في النهار ما كافياش باش تبين لكم الصورة كاملة. خويا أمين، أنا خدام traiteur، خدام traiteur منظم حفلات، كنظم الحفلات في مدينة فاس. ما دابش انا مع سرودانت، ما دابش معاه. انا سرودانت قال لي انت منافق، حيت انت في الاول عطيتينا les jetons وقلت لنا انا معاكم وانتم حكموا. واش انايا vrai كنت معاهم، كنت اتفقت معاهم على برينسيسا باش نحيدوهم الطياب.